عليكم ورحمة الله وبركاته. أحلى متابعين وأحلى مشاهدين في الدنيا، أهلي وصحابي وأخواتي وعيلتي التانية. النهاردة بقى فيديو مختلف شوية. النهاردة الفيديو بتاعنا احنا طلعنا على السطح وقلنا بقى الجنينة بتاعتنا، نطلع نتفرج مع بعض كده على الزراعة بتاعتنا، على الفلفل والبتنجان اللي احنا زرعناه مع بعض، ونشوف حالته عاملة ايه النهاردة، على الكرنب اللي احنا زارعينه مع بعض. نشوف بقى الاشجار بتاعتنا اللي كلها بنتابعها مع بعض، نتابع النهارده كده ونشوف الزرع بتاعنا عامل ايه، ونجهز العنب بتاعنا، نبتدي بقى نشده على الحبال ونجهزه علشان كل سنه وانتم طيبين بقى، كلها الشهر ده، ويبتدي يطلع الورق بتاعه. يلا نخش مع بعض كده على الزرع بتاعنا. ما ننساش لايك والاشتراك معايا في القناه وتفعيل الجرس. يلا نخش مع بعض على الزرع بتاعنا. شايفين بقى يا جماعه، ده الفلفل والبتنجان اهو اللي احنا كنا زارعينه مع بعض زي ما انتم شايفين كده. بسم الله ما شاء الله اهو. ده تحت العنبه زرعت البتنجان والفلفل اهو، كل شجره زرعه تحتها بتنجان وفلفل اهو زي ما انتم شايفين كده. شايفين منظر الشجر والزرع، بسم الله ما شاء الله. السطح بتاعنا عامل ازاي، وريحه بقى السفندي مطلع بقى النوره بتاعته، عامل ريحه تحفه، والليمون بقى بيبشر لسه. فالدنيا هنا ما اقولكوش على الريحه دي. التين لسه بيطلع وبيحضر، وزي ما انتم شايفين كده كل ده الشجر بتاعنا اهو. شايفين الليمون السفندي، معلش تعالى كده، السفندي اهو شايفينه عامل ازاي، بسم الله ما شاء الله كله اهو. طلع بقى النوار بتاعه اهو، يبتدي يحضر اهو. دلوقتي على ما هو يحضر ويبتدي يطلع النواره، والنواره تنطفئ ويطلع وراها بقى السفندايه الصغيره كده. على ما تبقى سفندايه يكون الشتاء دخل اهو. شايفين الخوخ، تعالوا بس كده معايا على الخوخ اهو. طبعا احنا شايفين الخوخ وهو طارح مع بعض قبل كده، وكان كبير قطفناه بقى، الاولاد قطفوه. وده الخوخ هو لسه بيطلع اهو صغير خالص اهو. الشجره كلها خوخ صغير اهو زي ما انتم شايفين كده اهو. ده لسه مطلع في النوار اهو. شايفين بقى الكرنب، بسم الله ما شاء الله على الكرنب بتاعنا اهو. ده الكابوتشي بقى في رمضان ما شاء الله اهو، لفف معايا اهو، زرعينه في المواسير، بسم الله ما شاء الله عليه اهو. عندنا هنا الثوم الاخضر، شبت الكزبره، كل حاجه موجوده اهو. دي الطماطم اهي نورت وطفت النوره بتاعتها، وابتدت تطلع الطماطميه الصغيره بتاعتها، زرعها مع شجر الزيتون. والليمون اهو زي ما انتم شايفين، زي ما انتم شايفين كده معايا. شايفين الليمون اهو محضر اهو خالص ومطلع اهو. شايفين ابتدى الليمون برضو يطلع اهو، النوره بتاعته اهي طالعه اهي. هيبتدي بقى يحضر هو كمان اهو ما شاء الله، ريحته تحفه زي ما انتم شايفين كده. عندي بقى اهو القرنفل كله بيحضر بقى، كل سنه وانتم طيبين. ده موسم. وده الفلفل اللي انا زرعاه، كل ده فلفل وشطه، كل ده فلفل وشطه وكرنب وكل حاجه. وده الروزماري، ده الشيح، ده ورق اللورة، كل حاجه يا جماعه زي ما انتم شايفين. والثوم الاخضر، كل حاجه، الشبت، البقدونس، والكزبره زي ما انتم شايفين كده. بصوا معايا، شايفين الكرنب، بسم الله ما شاء الله الكرنب لافف خالص اهو. بيبتدي بقى يجهز اهو خالص اهو. كل سنه وانتم طيبين اهو زي ما انتم شايفين كده. ده الخس اهو. بعد كده الخس لسه بقى انا زرعه الخس، زرعه معاكم يعني من يومين، لسه ما لحقش، بس هو ابتدى اهو. وده يا جماعه زي ما انتم شايفين كده بصل الاخضر. ده بقى ده عدش ولا ده اشيل دي صح، بتاعت جرجير مش كده. انا اشيله تقوي جرجير يعني، اسيبه يبقى تقوي والله. خلاص ما قلتليش ليه قبل ما اشيلها.
زراعات انا وياه تقدر ازرعها تاني، يلا بقى مش مشكله. كده اهو، دي البصل الاخضر والشبت. تعالوا بقى كده نشوف هنعمل ايه. دي شجره الزيتون بتاعتنا، كل الاشجار واحنا طبعا شايفين مع بعض. شايفين ده الرمان بيحضر اهو، زي ما انتم شايفين كده اهو. شجره الرمان بتحضر خالص اهي، كله بيبتدي يحضر معانا والدنيا زي الفل. ده النعناع اهو، عندي النعناع الاخضر كذا واحده فيها نعناع اخضر. وزي ما انتم شايفين الميه بتاعت الروي فين يا جماعه اهي. اروي الميه تنزل فين؟ على غطا، واشيلها في سفنجه. الميه ما بتنزلش معايا على السطح ولا اي حاجه خالص، يعني ما تقلقوش. تمام. بصوا بقى معايا كده اهو. هنعمل ايه بقى دلوقتي؟ زي ما انتم شايفين كده اهو. هنبتدي بقى ايه؟ نجهز على العنب. بس كنت عاوزه اعمل ايه الاول؟ يلا مش ضروري. كنت عاوزه اروي، في حاجات عايزه تتروى. فلفل يتروى النهارده صح؟ فلفل. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته، احلى متابعين واحلى مشاهدين في الدنيا، اهلي واصحابي واخواتي وعيلتي التانيه. النهارده بقى فيديو النهارده ايه؟ مختلف شويه. النهارده الفيديو بتاعنا احنا طلعنا على السطح وقلنا بقى ايه؟ الجنينه بتاعتنا نطلع نتفرج مع بعض كده على الزراعه بتاعتنا، على الفلفل والبتنجان اللي احنا زرعناه مع بعض، ونشوف حالته عامله ايه النهارده، على الكرنب اللي احنا زارعينه مع بعض. نشوف بقى الاشجار بتاعتنا اللي كلها بنتابعها مع بعض. نتابع النهارده كده ونشوف الزرع بتاعنا عامل ايه، ونجهز العنب بتاعنا. نبتدي بقى نشده على الحبال ونجهزه، علشان كل سنه وانتم طيبين بقى، كلها ايه الشهر ده، ويبتدي ايه يطلع الورق بتاعه. يلا نخش مع بعض كده على الزرع بتاعنا. ما ننساش لايك والاشتراك معايا في القناه وتفعيل الجرس. يلا نخش مع بعض على الزرع بتاعنا. شايفين بقى يا جماعه، ده الفلفل والبتنجان اهو اللي احنا كنا زارعينه مع بعض، زي ما انتم شايفين كده. بسم الله ما شاء الله اهو. ده تحت الايه العنبه زرعت البتنجان والفلفل اهو. كل شجره زرعه تحتها بتنجان وفلفل اهو، زي ما انتم شايفين كده. شايفين منظر الشجر والزرع؟ بسم الله ما شاء الله. السطح بتاعنا عامل ازاي؟ وريحه بقى السفندي مطلع بقى الايه النواره بتاعته، عامل ريحه ايه تحفه. والليمون بقى بيبشر لسه، فالدنيا هنا ما اقولكوش على الريحه دي. التين لسه بيطلع بيحضر. وزي ما انتم شايفين كده كل ده الشجر بتاعنا اهو. شايفين الليمون السفندي، معلش تعالى كده. السفندي اهو شايفينه عامل ازاي؟ بسم الله ما شاء الله كله اهو. طلع بقى النوار بتاعه اهو، يبتدي ايه يحضر اهو. دلوقتي على ما هو يحضر ويبتدي يطلع النواره، والنواره تنطفي ويطلع وراها بقى الايه السفندايه الصغيره كده. على ما تبقى سفندايه يكون الشتاء دخل اهو. شايفين الخوخ؟ تعالوا بص كده معايا على الخوخ اهو. طبعا احنا شايفين الخوخ هو طارح مع بعض قبل كده، وكان كبير قطفناه بقى، الاولاد قطفوه. وده ايه الخوخ هو لسه بيطلع اهو صغير خالص اهو. الشجره كلها خوخ صغير اهو زي ما انتم شايفين كده اهو. ده لسه مطلع في النوار اهو. شايفين بقى الكرنب؟ بسم الله ما شاء الله على الكرنب بتاعنا اهو. ده الكابوتشي بقى في رمضان ما شاء الله اهو، لفف معايا اهو. زرعونه في المواسير بسم الله ما شاء الله عليه اهو. عندنا هنا الثوم الاخضر، الشبت والكزبره، كل حاجه موجوده اهو. دي الطماطم اهي نورت وطفت النواره بتاعتها، وابتدت تطلع ايه الطماطميه الصغيره بتاعتها، زرعاها مع شجر الزيتون. والليمون اهو زي ما انتم شايفين، زي ما انتم شايفين كده معايا. شايفين الليمون اهو محضر اهو خالص، ونطلع اهو. شايفين
ابتدى الليمون برضو يطلع اهو النوره بتاعته اهي طالعه اهي. هيبتدي بقى يحضر هو كمان اهو. ما شاء الله ريحته تحفه زي ما انتم شايفين كده. عندي بقى اهو القرنفل كله بيحضر بقى. كل سنه وانتم طيبين. ده ايه موسم. وده الفلفل اللي انا زرعاه. كل ده فلفل وشطه. كل ده فلفل وشطه وكرنب وكل حاجه. وده الروزماري، ده الشيح، ده ورق اللورة، كل حاجه يا جماعه زي ما انتم شايفين. والثوم الاخضر كل حاجه. الشبت، البقدونس، والكزبره زي ما انتم شايفين كده. بصوا معايا شايفين الكرنب بسم الله ما شاء الله. الكرنب لافف خالص اهو. بيبتدي بقى يجهز اهو خالص اهو. كل سنه وانتم طيبين اهو زي ما انتم شايفين كده. ده الخس اهو. بعد كده الخس لسه بقى انا زارعه الخس. زرعاه معاكم يعني من يومين لسه ما لحقش بس هو اهي ابتدى اهو. وده يا جماعه زي ما انتم شايفين كده بصل الاخضر. ده بقى ايه ده عدش ولا ده ايه؟ اشيل دي صح؟ بتاعت جرجير مش كده؟ انا اشيله تقوي جرجير يعني اسيبه يبقى تقوي والله. خلاص ما قلتليش ليه قبل ما اشيلها. زراعة تاني ويا تقدر ازرعها تاني يلا بقى مش مشكله. كده اهو. دي البصل الاخضر والشبت. تعالوا بقى كده نشوف هنعمل ايه. دي شجره الزيتون بتاعتنا. كل الاشجار واحنا طبعا شايفين مع بعض. شايفين ده الرمان بيحضر اهو زي ما انتم شايفين كده اهو. شجره الرمان بتحضر خالص اهي. كله بيبتدي يحضر معانا والدنيا زي الفل. ده النعناع اهو. عندي النعناع الاخضر كذا واحده فيها نعناع اخضر. وزي ما انتم شايفين الميه بتاعت الروي فين يا جماعه اهي. اروي الميه تنزل فين؟ على غطا واشيلها في سفنجه. الميه ما بتنزلش معايا على السطح ولا اي حاجه خالص يعني ما تقلقوش. تمام. بصوا بقى معايا كده اهو. هنعمل ايه بقى دلوقتي زي ما انتم شايفين كده اهو. هنبتدي بقى ايه نجهز على العنب. بس كنت عاوزه اعمل ايه الاول. يلا مش ضروري. كنت عاوزه اعمل في حاجات عايزه تتروى. فلفل يتروى النهارده صح؟ فلفل. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. احلى متابعين واحلى مشاهدين في الدنيا. اهلي واصحابي واخواتي وعيلتي التانيه. النهارده بقى فيديو النهارده ايه مختلف شويه. النهارده الفيديو بتاعنا احنا طلعنا على السطح وقلنا بقى ايه الجنينه بتاعتنا. نطلع نتفرج مع بعض كده على الزراعه بتاعتنا. على الفلفل والبتنجان اللي احنا زرعناه مع بعض ونشوف حالته عامله ايه النهارده. على الكرنب اللي احنا زارعينه مع بعض. نشوف بقى الاشجار بتاعتنا اللي كلها بنتابعها مع بعض. نتابع النهارده كده ونشوف الزرع بتاعنا عامل ايه. ونجهز العنب بتاعنا. نبتدي بقى نشده على الحبال ونجهزه علشان كل سنه وانتم طيبين بقى. كلها ايه الشهر ده ويبتدي ايه يطلع الورق بتاعه. يلا نخش مع بعض كده على الزرع بتاعنا. ما ننساش لايك والاشتراك معايا في القناه وتفعيل الجرس. يلا نخش مع بعض على الزرع بتاعنا. شايفين بقى يا جماعه ده الفلفل والبتنجان اهو اللي احنا كنا زارعينه مع بعض زي ما انتم شايفين كده. بسم الله ما شاء الله اهو. ده تحت الايه العنبه. زرعت البتنجان والفلفل اهو. كل شجره زرعه تحتها بتنجان وفلفل اهو زي ما انتم شايفين كده. شايفين منظر الشجر والزرع بسم الله ما شاء الله. السطح بتاعنا عامل ازاي. وريحه بقى السفندي مطلع بقى الايه النوره بتاعته عامل ريحه ايه تحفه. والليمون بقى بيبشر لسه. فالدنيا هنا ما اقولكوش على الريحه دي. التين لسه بيطلع اهو بيحضر. وزي ما انتم شايفين كده كل ده الشجر بتاعنا اهو. شايفين الليمون السفندي معلش تعالى كده. السفندي اهو شايفينه عامل ازاي. بسم الله ما شاء الله كله اهو. طلع بقى النوار بتاعه اهو. يبتدي ايه يحضر اهو. دلوقتي على ما هو يحضر ويبتدي يطلع النواره والنواره تنطفئ
ويطلع وراها بقى الايه السفندايه الصغيره كده. على ما تبقى سفندايه يكون الشتاء دخل. اهو شايفين الخوخ؟ تعالوا بص كده معايا على الخوخ اهو. طبعا احنا شايفين الخوخ وهو طارح مع بعض قبل كده وكان كبير، قطفناه بقى الاولاد قطفوه. وده ايه الخوخ هو لسه بيطلع اهو صغير خالص اهو. الشجره كلها خوخ صغير اهو زي ما انتم شايفين كده اهو. ده لسه مطلع في النوار اهو. شايفين بقى الكرنب؟ بسم الله ما شاء الله على الكرنب بتاعنا اهو. ده الكابوتشي بقى في رمضان ما شاء الله اهو. لفف معايا اهو، زرعونه في المواسير بسم الله ما شاء الله عليه اهو. عندنا هنا الثوم الاخضر، الشبت والكزبره، كل حاجه موجوده اهو. دي الطماطم اهي نورت وطفت النوره بتاعتها وابتدت تطلع ايه الطماطميه الصغيره بتاعتها. زرعها مع شجر الزيتون. والليمون اهو زي ما انتم شايفين، زي ما انتم شايفين كده معايا. شايفين الليمون اهو محضر اهو خالص ونطلع اهو. شايفين ابتدى الليمون برضو يطلع اهو النوره بتاعته اهي طالعه اهي. هيبتدي بقى يحضر هو كمان اهو ما شاء الله. ريحته تحفه زي ما انتم شايفين كده. عندي بقى اهو القرنفل كله بيحضر بقى. كل سنه وانتم طيبين. ده ايه موسم. وده الفلفل اللي انا زرعاه. كل ده فلفل وشطه، كل ده فلفل وشطه وكرنب وكل حاجه. وده الروزماري، ده الشيح، ده ورق اللورة، كل حاجه يا جماعه زي ما انتم شايفين. والثوم الاخضر كل حاجه، الشبت، البقدونس والكزبره زي ما انتم شايفين كده. بصوا معايا شايفين الكرنب بسم الله ما شاء الله. الكرنب لافف خالص اهو. بيبتدي بقى يجهز اهو خالص اهو. كل سنه وانتم طيبين اهو زي ما انتم شايفين كده. ده الخس اهو. بعد كده الخس لسه بقى انا زرعه الخس، زرعاه معاكم يعني من يومين لسه ما لحقش، بس هو اهي ابتدى اهو. وده يا جماعه زي ما انتم شايفين كده بصل الاخضر. ده بقى ايه ده عفش ولا ده ايه؟ اشيل دي صح؟ بتاعت جرجير اه مش كده؟ انا اشيله تقوي جرجير يعني اسيبه يبقى تقوي والله. خلاص ما قلتليش ليه قبل ما اشيلها. زراعات انا وياه تقدر. ازرعها تاني يلا بقى مش مشكله. كده اهو. دي البصل الاخضر والشبت. تعالوا بقى كده نشوف هنعمل ايه. دي شجره الزيتون بتاعتنا. كل الاشجار واحنا طبعا شايفين مع بعض. شايفين ده الرمان بيحضر اهو زي ما انتم شايفين كده اهو. شجره الرمان بتحضر خالص اهي. كله بيبتدي يحضر معانا والدنيا زي الفل. ده النعناع اهو. عندي النعناع الاخضر كذا واحده فيها نعناع اخضر. وزي ما انتم شايفين شايفين الميه بتاعت الروي فين يا جماعه اهي. اروي الميه تنزل فين؟ على غطا واشيلها في سفنجه. الميه ما بتنزلش معايا على السطح ولا اي حاجه خالص يعني ما تقلقوش. تمام. بصوا بقى معايا كده اهو. هنعمل ايه بقى دلوقتي؟ زي ما انتم شايفين كده اهو. هنبتدي بقى ايه نجهز على العنب. بس كنت عاوزه اعمل ايه الاول؟ يلا بالضروره كنت عاوزه اروي. في حاجات عايزه تتروى. فلفل يتروى النهارده صح؟ فلفل اهو يا جماعه. هنرفع بقى مع بعض العنبه كده عشان تعمل ايه؟ تعمل معايا تكعيبه كده حلوه. العنب اتحضر خالص اهو زي ما انتم شايفين. ابتدى يطلع ايه الورق بتاعه الاخضر اهو. شايفين ابتدى يحضر معايا اهو. هنعمل ايه بقى؟ احنا مش هنخنق العنق بتاع العنبه. احنا هنعمل ايه؟ هنربطها بالراحه. شايفين ابتدى يخضر اهو. شايفينه اهو ابتدى يخضر بقى وايه ويطلع كده. فهنربط بالراحه خالص ما نعقدوش قوي اهو. اهو يا دوب بس ان هو ايه مش هينفع يعدي منها. انما هو كربط ربط صعب لا اهي. شايفين اهي
تاخد وتدي معايا خالص اهي، مهويه خالص عشان مخنوقش العنبه بتاعتي. واروح جايباها كده بالراحه بالشكل ده كده، اشدها قوي اهي عشان تبتدي ايه تحضر كده ورقها، تعمل لي تكعيبه عنب ايه جميله كده اهو. مش هدي لحد ورق عنب، اللي يجي لي على ورق عنب اقول له ما عنديش معيش. يلا اهو، الله الله. يلا اللي بعده. فلاحة العمر يا جماعه. يا سلام. اعدي من تحتيها، اجي على اللي بعديها اهي. استنى ناخد دي الاول ودي بعدين، سيب اللي في النص وياخد دي. نفس القصه ناخدها كده. لو سمحت كده ورا بالكاميرا عشان انا حاسه ان انا قافله عليها خالص. اهو الحبل ده كده نجيب ده نفس القصه. اجي كده اربطها بالراحه اهو، يا دوب ان هي ما تعرفش تعدي بس. كده اهو يا جماعه. احنا عملنا ايه؟ طبعا عندنا العنبه الصغيره ده ايه بس كده. العنبه دي في العنبه الكبيره اللي هناك دي. العنبه الكبيره ده هتفضل زي ما هي، دي هتفضل زي ما هي لغايه ما تورق وتطلع ورقه وتقابل من هنا. تمام؟ يبقى دول هيبقوا كده ودي تقابلهم من هنا. كنا احنا بقى ايه عم غيرنا الحبال دي، احنا عاملينها بس مؤقت كده. احنا نجيب لهم حبال قطن علشان الحبال دي بتصيف في الحر وبتدوب، فنجيب حبال قطن معايا بقى. دي العنبه الكبيره اهي، شايفينها اهي. انا اللي عنبه. العنبه الكبيره اهي دي انا هتفضل ثابته مكانها كده لغايه ما تطلع ورقه وتقابل بقى ايه يتحضن على دول كلهم زي ما انتوا شايفين كده. تمام؟ ايه رايكم بقى دي حلقه النهارده الجميله دي؟ اشوفكم بقى في فيديو جديد نتابع مع بعض كده الزراعه بتاعتنا. اشوفكم في فيديو جديد والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.